صباح الخير او مساء الخير على حسب التوقيت اللي بتشوفوني فيه. هنعمل مع بعض النهاردة شوفان باللبن، وجبة فطار صحية ومشبعة تغيير عن البيض والجبنة والفول. الوصفة دي مفضلة بالنسبة لي، طعمها شبيه بالرز بلبن، فطار صحي للأطفال والكبار. بعد الوجبة دي نشرب 2 كوب ماء، مهم جدا بعد أي وجبة فيها شوفان. بس قبل ما ابتدي الفيديو، لأول مرة تشوفوني، أنا اسمي نور، بحب الأكل الصحي وهدف التشجيع على حياة صحية وأكل صحي. متنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نبتدي. المكونات: 3 معالق كبيرة شوفان حبة كاملة، معلقة كبيرة مبشور جوز الهند، 10 حبات فول سوداني او اي نوع مكسرات متوفر عندكم. انا متوفر عندي حاليا الفول السوداني بس. ربع معلقة صغيرة قرفة، ربع كوب ماء، نص كوب حليب. تقدروا تستخدموا الكمية كلها حليب، بس لو عايزين تقللوا السعرات او تاخدوا نص كوب حليب تاني. يعني انا باخد كوب حليب في اليوم، هقسمه على مرتين، نص مثلا في الشوفان بلبن، التاني هاخده مع النسكافيه بلبن، فهاخد نص ميه ونص حليب. عسل نحل للتحليه، ناخد معلقه صغيره نحلي بيها، بس انا اتعودت ان انا اكل الوجبه دي بدون عسل نحل، فانتوا تضيفوا عسل نحل اللي حابب يحلي طعمها، بس انا بحب طعمها بدون عسل يعني. فالمعلقه صغيره عسل نحل دي للتحليه اختياري ليكم حريه الاختيار فيها. هنحمص الشوفان على النار مع جوز الهند علشان يدينا طعم شبيه للرز بلبن كده. في حلة تيفال على النار او طاسة تيفال او اي حاجة مش بتلزق، هنضيف ال3 معالق شوفان. هضيف نص معلقة مبشور جوز الهند، والنص التاني هضيفه بعد الشوفان ما يستوي. هقلبهم على نار هادية علشان جوز الهند ما يغيرش لونه والشوفان ما يتحرقش. التحميصة دي بتخلي طعمه حلو جدا، وكمان ريحة وطعم جوز الهند بيغطي على طعم الشوفان خالص. الناس طبعا اللي مش بتحب طعم الشوفان هتعجبكم جدا الوصفة دي، وتحس ان انتوا بتاكلوا رز بلبن. الوصفة دي هيغير فكرته تماما عن ان هو واخدها عن الشوفان ان هو طعمه وحش او طعمه مش مفضل. فوائد جوز الهند: مصدر الفيتامينات والمعادن، يحتوي على الالياف الغذائية والحديد والمغنيسيوم والزنك والنحاس والسيلينيوم، يحسن عملية الهضم، يعمل على تقوية الجهاز المناعي، يساعد على فقدان الوزن وحرق الدهون، يزيد الجسم بالطاقة والنشاط، مفيد جدا لعلاج الأنيميا، الناس اللي بتعاني من فقر الدم. هنزل بالربع كوب مية وهقلبهم كويس. نزلت بالربع كوب مية وقلبتهم كويس وغلوا، وبعد كده هنزل بالحليب. فوائد الشوفان: الشوفان يقلل الجوع وبيحتوي على الألياف اللي بتساعد على استقرار مستويات الكوليسترول. هو خلاص كده اخد غلوة، هنزل بالحليب، نص كوب حليب. هقلبهم كويس مع بعض. قلبتهم كويس مع بعض. اول ما ياخد غلوة هصفي عليه النار، وبعدها هسيبه يتشرب من الحليب. يعني اللي عايز ياكله وهو ساخن تمام، اللي عايز يسيبه يبرد شوية. بعد ما بيبرد شوية قوامه بيكون تقيل، بيكون دافي كده وقوامه تقيل، بيكون شبيه بالرز بلبن بالظبط، بياخد نفس قوام الرز بلبن. هديت عليه النار خالص علشان يستوي على نار هادية شوية. للناس اللي حابة تحليه بمعلقة صغيرة عسل نحل. انا اتعودت على طعمه بدون تحلية، اللي مش متعودين على طعمه كده هيضيفوا معلقة صغيرة عسل نحل. العسل هو افضل شيء لحرق الدهون، ممكن نضيفه على المية الدافية الصبح ونشربه كل يوم الصبح بدري، بيساعد على خفض كمية الدهون. العسل مصدر كويس للطاقة للكبار والاطفال. انا كده طفيت النار، وصلت للمستوى ده كده، المرحلة دي اللي هو اتشرب الحليب بس لسه متبقي فيه حبة صغيرين، بحيث ان انا طفيت عليه. الفترة اللي هيقعد فيها لحد ما يكون دافي شوية هيمتص فيها السوائل دي، لان الشوفان مشهور جدا ان هو بيمتص السوائل علشان يكون قوامه كده رز بلبن. سبت الشوفان الوقت ما امتص الحليب كده. الوصفة معانا جهزت، هضيفه في طبق التقديم. هنضيف ليه ربع معلقة صغيرة قرفة. الناس الممنوعين من القرفة او مش بيحبوا طعمها يقدروا ما يضيفوهاش.
انا من الناس اللي مش بتفضلها قوي، بس باخدها احيانا عشان فوائدها. القرفة مشهورة بطعمها الحلو، هي بتعمل جيدا ضد الدهون الضارة في الجسم وبالاخص دهون البطن. القرفة عامل اساسي لحرق الدهون. القرفة تقلل مستويات السكر. دي فوائد القرفة. هضيف مكسرات بقى، اي نوع مكسرات متوفرة عندكم. انا متوفر عندي سوداني بس حاليا متوفر عنده لوز او اي مكسرات يضيفها. وهضيف نص معلقة جوز الهند المبشور، انا كنت ضفت نصها مع تحميص الشوفان والنص التاني هضيفه هنا تزيين في الاخر. طبعا للتحلية معلقة صغيرة عسل نحل اللي حابب يضيفها. وانا قلت فوائد العسل، بس انا اتعودت على طعم الوجبة دي بدون عسل، لسه اول مرة يجربها، او اللي مش متعود على طعمها بدون تحلية يستخدم العسل، لكن اللي اتعود على طعمها خلاص ما يضيفش العسل. وبكده نكون انتهينا من وصفة الشوفان بالحليب او الشوفان باللبن، وقلنا فوائد كل مكون فيها. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. اشوفكم ان شاء الله المرة الجاية في فيديو جديد. ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. دمتم بصحة وعافية.